بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. أهلا وسهلا بكم في الانستجرام باستخدام الفريم ورك لارافيل. طبعا احنا وقفنا آخر حاجة إن احنا نعمل البوليس عشان نقدر إن احنا نعمل الكومنت عندنا. فطبعا عشان نقدر نعمل البوليس فهنروح للكوماند لاين PHP artisan. زي ما احنا عارفين إن في كوماند بيعمل البوليس اللي هو ميك بوليسي اللي هي ديت، وتسمي البوليسي بتاعتك ولو يكن مثلا كومنت بوليسي كده. أنشأ عندنا في البوليسي هنا، أنشأ عندنا الكومنت بوليسي. طبعا أنشأ عندك الفانكشن اللي هي الكونستراكت باي ديفولت مع البوليسي. احنا محتاجين هنا 2 فانكشن خاصة بالديليت وفانكشن خاصة بالستور. يبقى public function هنا هنخليها create وليس الستار، وهنا اللي هي البوست. هنمرر البيانات هنا user
كذلك محتاجين الديليت. نقدر بقى إن احنا نمرر البيانات بتاعتنا اللي احنا نرجعها. هنقدر نقول له هنا نقدر نقول له command create هنا البوست ID of request post ID. هنا اليوزر ID بعدين بعد ما يخلص هيقول له retain redirect return redirect ونقول له على طول back. ممكن نرجع معاه بمسج كمان with المسج اللي هيرجع بيها مثلا مسج comment مثلا at success مثلا نسيب نعمل الديليت. الديليت هنقول له اللي هو الكومنت بيساوي الكومنت اللي هو الموديل where
دي كان لازم ورا الاي هنا هنقول له if condition نفس ال if condition اللي احنا عاملينها مع البوليسي اللي فوق if condition else if the user كان يستطيع إن هو يعمل delete للكومنت فهنا هنقول له comment of delete return هيرجع على redirect back يرجع مع message مثلا with message والله مثلا post deleted أو لأ comment deleted شايف لحد هنا نوقف المحاضرة ونكمل الفيديو في المحاضرة القادمة.